زهرة طول بالك ابن عمي، طول بالك، خلاص سامحهم هالمرة. بس عصايتين مشان تعرف انه ماني نسيان. زهرة اعمل حالك انت نسيان، طنش. ما بقدر، لازم يفهموا انه الرجال اذا حكى كلمة لازم ينفذها. افتحوا. زهرة لهلا نايمين؟ اسمع اسمع شوي، انا عم بدق. مفتوح الباب، ما في حدا. شفتي شلون انه ما بينعطوا ريق حلو؟ خلينا نعرف بالاول شو القصة. مو لازم يقولوا لنا انه طالعين قبل الضوء؟ تنقرقوا شيء إذا دقيتوا علينا الباب وخبرتونا إنه طالعين من وش الصبا. خلص عمي، نحن من اليوم ورايح ما عاد نزعجك بنوب. دبرنا بيت ورح ننتقل من هون. ايه رح ننتقل من هون. روح قتل، حدا عم يزعجكم مننا؟ نحن بصراحة لازم نشعر باستقلاليتنا، ما بيصير كل ما بدنا نقطص ناخذ إذن. اختو، شايف؟ هي الاخس تفو تبعك اللي بتصبح فيها وبتمسى فيها بتكفي. هلا هي اللي عم تزعجك؟ عمي انت كبير القدر، كبير القدر واكبر واحد فينا وبمثابة ابي، وبتنبسط اذا حدا قال لك اخس تفو. وانت شو رايك زهرة؟ مرت عمي بديع هو صاحب القرار، اللي بيقوله يقوله، اللي يعمله يعمله، هو جوزي وانا مرته، اللي بيأمره انا بنفذه. اذا مشان هيك خليكن هون، وقلكن علي وعد من هالشوارب لا منيحة ولا قبيحة رح تسمعوا من التم. تنباع بالعزا انت ومرتك. امشي بوران، امشي امشي. يحيى الذكاء.